داوم داوم. لا ما عليك، بس فيديو على مود شغل هيك شغل مناطق. هاي المناطق الحلوة. اليوم اول يوم طلعنا صيد ان شاء الله. زين، اول طلعه بهذا الموسم، اول طلعه بهذا الموسم بنتايتين وديك الحمد لله كافي، بعد ما نصيد هاي. خليهن ورا زيارة ان شاء الله. ان شاء الله هاي ايه القناعة شنو كنز لا يفنى، مو؟ احسنت طبعا. الله والله متردد من كلامه. صاير ما صاحبي. ها القناعة كنز لا يفنى، مو؟ ايه صحيح شاب؟ صحيح. فهذني كافيات ثلاثة كل زمان ابو شاهين، هاي واحدة الشاهين وواحدة العلاوي وواحدة الفهد. لا والله من هسه قسم الكمان هاي اول طلعه لي بالموسم ان شاء الله. لا ما يخاف، ما يخاف. لا لا بالطريق حلفت الله. لا انتم رايحين غير بعد؟ ها بعد راح نصيد. لا هي كافي بعد ما توزع بين هسه دراج بعد ما اصيد بس. انا ابد والله ما اخذها. ابد طبعا طبعا. اي هاي اول جاي اللي جاي ورا زيارة. يلا ما والله ازعل عليك.